راح وأيست منك، غرق بالماي. يا الدنيا. قلبنا. ما شاء الله، المكان ما توقعته هيك حلو، بصراحة كلش حلو. واهل المنطقة هنا اللي عايشين هنا بالبيوت يقولوا لك اهلا وسهلا بك، تعال بس لا تزعجنا. طابخين النومي. طب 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 طب، تعالي. هسه دندونه حتقلبهم، بسم الله، اي عافية. وضروب. معدله اضرب. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. قالوا اليوم القمر ميلاده. يا عمري. وانت احلى من القمر وزياده. يا عمري، انت القمر انت. اليوم. طالعه قمر والله. يا عمري. بدي اروح لك حياتي. منو اليوم عيد ميلاده؟ اليوم عيد ميلادي، واليوم حنسوي على قولة العراقيين اجواء شقاقيه. كلش اجواء كلش حلوه. حلوة. طبعا اليوم full حماس وراح نسوي اجواء كلش حلوه. عيد ميلاد علوش راح نحتفل بيه بمكان يجنن. طبعا علوش قال لي يبعد تقريبا ساعه. ساعة عن برلين. شنو يبعد. اجواء حبيبي؟ اجواء كلش حلو، نهر وبيوت وغابه، ونقدر هم نأجر هناك بلم. بس قبل كل شيء، قبل حلو. كل شيء لازم شو نسوي اليوم؟ اليوم هسه اول شيء طبعا راح نروح نعبي بنزين لازم، وبعدين نروح نجيب الكيك والشمع. وطبعا اليوم انا مو بس هيجي، يعني كلش متحمسة لانه راح نحتفل انا وعلوش. فدوى اروح لك يا اول عمري. مرة وحدنا باجواء أكيد. كلش حلوه. وهم يعني راح نحاول نشوي اليوم، اجيب منقل استعمال واحد ونحط عليها روبيان وسمك ولاكس، يعني نضبط الاجواء هيك انا ودينا. كلش اجواء حلوه. فتعالوا ويانا. فتعالوا ويانا، وخلي يفعلون اليوم الجرس ويحطون like و comment حلو. وهذا الفيديو شاركوه كل الاصدقاء، ونقول لكم تعالوا ويانا. وكتبوا له العلوش كل عام وهو بخير لانه وانتم بخير. يستاهل. وانتم بخير مقدما. خلي الفيديو اليوم يكون مميز، خلي علي يشوف تفاعلكم بهذا الفيديو لانه هو كلش متحمس خطيه، اليوم عيد ميلاده، فاكتبوا له بالتعليقات كل عام وانت بخير. طبعا هسه هو دا يطلع السيارة. يا عمري، انا كلش متحمسة اليوم. واي الشمس. اليوم درجة الحرارة طبعا 35 وكلش كلش كلش حارة، وباكر يرجع المطر، فاليوم احنا عندنا حظ كلش حلو، مو حبيبي؟ بالضبط. اليوم الطقس full. اليوم الطقس خرافي شقاقي، واخيرا. تستاهل اليوم، لك اليوم من اليوم عيد ميلاده. بدي اروح لك، واخيرا، يعني بصراحة تعبنا من المطر، نريد صيف. نريد صيف، متنا متنا. طبعا احنا 35 درجة الحرارة، يعني مثل 50، لانه شوفوا عمودية كلش قوية. يلا تعالوا خلينا نروح نعبي بس بنزين. خلي انوه على شغله، درجه الحرارة يمنا 35 يعني. يعني شلون انتم يمكم 45 47، نفس الشيء، نفس الشعور مال الحرارة. صح، قلت لهم. تمام؟ هسه قلت لهم. بالضبط. نفس الشيء. يلا let's go. وطبعا هسه علوشتي عبى البنزين. هلا والله. انا ترى اليوم كلش متحمسة، مو بس انا همينه. مو بس لانه رايحين بحيره، لا، اليوم رايحين نسوي العيد ميلاد بمكان كلش مميز. بدي اروح لك. يقولون مثل شو اسمه، فينيسيا صايرة البحيره، يعني اجواءها تجنن. تخبل. هي تبعد تقريبا ساعة من هنا. فتابعوا الفيديو للنهاية على مود ما يفوتكم ولا شيء. يلا. وطبعا هسه وصلنا يم محل ابو الكيك، علوشتي فات جوا. مرحبا. مرحبا. اهلا وسهلا، نورتي، شلونك؟ شنو حبيبي؟ شوفي، اكو هنا قطع على قد شخصين، واكو هنا قطع على حلو. قد خمسة وستة وسبعة، بس احنا شخصين. اي هاي حلوه. نقدر هاي. نفتح البراد؟ اختار حبيبي. شوف الجمال. wow. هاي هنا بناتيات هذني. بس هاي مميزة حلوه. والله. شنو والله رايك صوري أنت؟ هاي، شوفي شنو رايك؟ هاي هم شوكو حلوه. وهاي همي انا شوفيها، همي انا حلوه. هاي بال pistachio. علوشتي اختاريت لك هاي مال اوريو. عاشت ايدك، كلش حلوه. حبيبي. اشكرك. يلا ناخذها؟ ناخذها. يلا، let's go. يلا خلي يسوي اين هاي باك. راح ناخذها. خلي يغلفها. غلف لنا اياها، تمام؟ ما شاء الله، هنا عندهم طبعا قطع همينه مال كيك كلش حلوات، وهنا أنا اتوقع مال اطفال هاي السوالف هنا، بس ما شاء الله عندهم قطع كيك كلش حلوه، واحنا مو اول مرة نشتري، طبعا دائما نشتري من عندهم. مرتب وكلش حلو. وهاي كيكة علوشتي، يا عمري انت. يا عمري، وهاي الضيافه. اي. اهم شيء الضيافه. أنا ما أقدر. نذوق لو بعدين؟ ما ادري. بسم الله كيف. الرحمن الرحيم. انت جرب، اضرب اليوم. طيبة. اليوم كله حلو اليوم. بس مو احلى منك يا عمري. يا عمري. هسه لازم نجيب الشموع. هسه لازم نجيب الشموع ونروح نجيب المشوايه. بالضبط، ونجيب الاسماك والهاي الامور، الروبيان والسمك. يلا let's go. يلا، انا صراحة let's go. حبيت الروبيان هاي، تتذكر؟ الروبيان. الفيديو مال المزرعه، اللي ما شافه يروح يشوفه. سوينا مشاوي تجنن وتخبل. كيك، شايل كيك. يا عمري، انت الكيك، والله انت الكيك. حياتي. شوف الشمسية دائما ويانا. بس تمطر ما سلاحنا ويانا. الجو مال المانيا ما بي امان، بس شوفوا هسه حارة full، حتى التليفونات راح تنفجر اليوم. حارة اليوم. كلش، ما شاء الله. اليوم حارة كلش، التليفون قام يشكل، يقول لي حطه بمكان بارد. ادري وين اروح بيك، والله وين اروح. اجينا حتى نجيب الشموع. بالضبط، هاي شموع هنا. اجينا القسم الشموع اللي بال DM. شو تقولين، ناخذ هاي جداها على مود قبل؟ اي. هيك. هاي لازم. طق طق طق. شوفوا هاي شلون شموع، وهسه علوشتي زين. راح رخيص. يدفع. صار سعرنا 3 يورو. طبعا انتم حبيتوا فقرة الاسعار عندنا، هاي اثنينهن صارن ب3 يورو، يعني ايش قد بالعراقي حبيبي؟ حكتب لهم على الشاشة ايش قد يكون السعر بالعراقي حط لنا هاي وباليورو تشق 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 وبالدولار. هنا مال الاسعار. يلا let's go لان تاخرنا حرفيا. طبعا اجينا للثلاجه مال علي، ثلاجه الاحلام. هذا الروبيان، ناخذ ثلاثة روبيان. اي لازم لازم، اللي ما الروبيان شاف الفيديو حبيناه. يشوفه. سوينا الروبيان، شوفوا تجي العيدان مالته جاهزه. وشنو بعد حبيبي؟ تردين Lachs؟ Lachs. سمك سمون. اني ما احب كلش يعني، بس انت شوف شنو. قطعتين قطعتين جاهزات ومتبلات حلوات واتيكيتات. اريد هذا اللي يكون جاهز. جاهز كله، جاهز ومبهر وحاطين بيه شاش. والله خشب. كان سويت، اني اسوي، مو ما اسوي، بس يراد له وقت. الشبس مالتك. يلا. يلا. لازم ناخذ الشبس مالتي. وصلنا قسم الشبس ودينا ندور على الشبس مالتها. ماكو شبسي، ماكو. يقول لك اللي يدور ما يضيع، اللي يسال ما يضيع. هذا ما ادري وينه، صدق وينه؟ ليش زعلانة؟ شبسي ماكو. ما لقينا الشبس ابو الخال، يلا مو مشكله، اخذنا من هذا الشبس. جيبي خل اصوره. اريد مال شبس العراق الخل كلش. بالخل ماكو. بيه اخذنا هذني خلاط. هيك سناكات طيبات كلش. ها حياتي، متنوش قزوم، تريد بهذا بالبابريكا؟ هذا بالبابريكا، اكو بالجبن، ما تريدين بالجبن؟ لا، اريد هذا. okay. واريد ها okay. هذا. جيب، انا اساعدك يا روحي. ها هذا هم بالجبن، هذا تغمسين بيه. اضرب، اليوم كله تغميس. ها جلاتين، حبيت، خوش اختيارات. عاشت ايدك. طبعا شكو شيء صحي دينا تاخذ. هذا Red Bull، هاك. بس حطين. بالعطله اشربه، يعني ما طاقه. ما طاقه، مو؟ إيه. هذا ال Red Bull، اضرب. يلا مديكاتر. صار مالتنا الحساب 27 يورو. اضرب على اللوشات. حبيبي والله. عافني وراح وعاش مرتاح، وانا بالايام مكسورة الجناح. هاي مال جاكو روز. حبيبي. صور صور بعد جمال. تتوقع انه احنا ما نلقاها؟ لا، نلقاها نلقاها ان شاء الله. والله اضوج اذا ما لقيتها. لازم نشوي اليوم، اذا مو هنا نلقاها نلقاها هي بغير شنو؟ مكان. هي صايرة صغيرة وبس هيك للاشياء الصغيره، يعني مو كبيرة كبيره، فنقدر نشوي بيها يعني. ها علوشتي. ما اعرف ليش احنا اللي نريدها ما موجوده. يوميا اشوفها قدام طبعا كل عيني. الشوايات موجودات. كل الشوايات، ايه. هاي شوايه. هاي كلش حلوة بس كلش كبيره. احنا نريدهم استعمال واحد. وين انطي وجهي هسه؟ علوش دا يقول هاي بداخل. السوالف مال تخييم. ايه، بس انت شفت هناك جوا؟ طيب هذا. وهذا نحتاجه علي. هذا الغاز استعمال واحد. اي والله نحتاجه قلبي. نحتاجه مو؟ هو اكو هنا بس مو الشيء اللي احنا نريده. شلون فشلت؟ المحاوله، ماكو، لازم نروح على غير محل. اوف، لازم هسه بس نشوف نلقى. ال teddy. نلقى، اذا ما لقينا هنا نلقى بغير محل، عادي يعني، الامور طبيعية و alles gut. هسه اجت على ملحمة تركيه، ما شاء الله. السلام عليكم ابي، حبيبي ابي. اخذنا هذا الشيش طاووق خرافي، وعندهم الشوايه هنا زينه، وباع اللحوم ما شاء الله. شوف، بسم الله ما شاء الله. Okay abi، das ist gut und ich möchte auch von hier bitte، von dieser hier، das ist Rindfleisch. Das Rind und Kalb gemischtes Merguez. Perfekt abi. Kann ich auch Stückchen، zum Beispiel fünf Stück oder so؟ Perfekt. راح اخذ من هذا النقانق خمس قطع. هنا كل شيء عندهم، عندهم halb كيلو، نص كيلو، ربع كيلو، ايش قد ما تريد. Egal، عادي، يعطيك، يفتح لك ويعطيك ايش قد ما تريد. ما شاء الله، يا اسواق كلش حلوة ومرتبه. شوف هنا هاي مال مشاوي حبيبي، فيها fünf Stück ist gut. هاي باسترما باسترما. Brauchst du Pastırma? Nein nein nein، ich hab viel gekauft. يقول تريد باسترما؟ قلت له اشتريت هواي اشياء، لان ما نقدر انا ودينا ناكلهم كلهن. هواي اشتريت اغراض يعني للشوي، انا ودينا وحدنا ما نقدر، يراد لنا شي فد عشيره تاكل. بس ما شاء الله المحل حلو مرتب، صغيروني مرتب. اضرب حسابي صار 16 يورو 41 سنت. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يم الماركتات التركية يعطوك كيس ببلاش، ما ياخذون فلوسه. يم الاجانب الالمان والهاي هذا سعره بفلوس حبيبي والله. Ciao abi، السلام عليكم اخي، حبيبي اخي، السلام عليكم. كلش طبعا محترمين بصراحه. خليك نسوي لهم من وجه الله تعالى اعلان بسيط. حياته، هذا الاسم مالتهم مال المحل، كتبوه على الجوجل، فد شي مرتب وحلو والله. شكرا، الشباب مرتبين بصراحة حبيبي والله. جيب الشوايه هم جديده. والله؟ والله. ليش كم وحده هاي؟ عادي، يجوز باكر هم نشوي ها ها. عاد علوش والشوي والروبيان والاسماك. اضرب، جبت لك شغلات مفاجاه. قول والله. والله ما اقول لك اياهن، حطيتهن هنا. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا السيارة صارت عبارة عن اغراض، ما شاء الله، خير من الله. اضرب، حطوا لنا like واشتركوا بالقناة اذا بعدكم ما مشتركين. Hallo، ماكو امل. Cute، انسان cute. مع هاي السيارة اضرب. ان شاء الله الله يرزقك باحلى من هاي يا السياره. بعد روحي. تستاهل ان شاء الله بعد ميلادك ال70 هاي السيارة. لا ليش؟ اضرب هنا شكو. We the best music! بسم الله ما شاء الله، وصلنا مدينة روعة تخبل، كلها خضار وبيوت تجنن. والهدوء. الهدوء اللي هنا. والراحة. يا وريحة الطبيعة. كل شيء حلو، وهذا النهر قدامنا. هسه حنأجر بلم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونتوكل على الله. وصلنا للمنطقة. واخيرا وصلنا بعد ساعة سياقة، الحمد لله والشكر. دولة راحة، شلون حلو. Müggelsee ist da, Ja. der Dämmeritzsee ist da und wir sind hier. Stecht hier ein nach Neuvenedig. Das erkennt er auch daran, dass hier ein ganz dickes Boot steht, ein richtig fettes. ها نحط التليفونات والله هنا. حماس. طبعا اللي يبي يسوي like واشتراك بالقناة اطلع له، صح حبيبي؟ حطوا like منين واشتراك. نطلع له؟ تعال انا وياك، واحد اثنين ثلاثة، أوه. هنا انا ححط التليفونات، هذا تليفون الجو، هذا تليفوني. يلا حبيبي، بعد قلبك. Switch السيارة لازم هم اخليه، السماعة اخليها. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وهاي عندك السيارة بعد شي نخليه؟ انسدت. لا، بس تليفوننا مفتاح وهاي هي. البيت همينه. ايوه. ايش عندك بعد؟ ما عندي هاي شيء. Switch السيارة، طفلنا السيارة. يلا. يلا. حمل وشال، صدق خايب ضميره. يقول شنو؟ يقول خاف تنقلبون، هاي تظل طايفة. لا يما، اسم الله. ولكم هاي صارت صدق. شو هاي صارت صدق حبيبي. لوش. يقول الثقيل يقعد لي ورا، قلت له انا ثقيل. هاي شنو صدق؟ والله. وانا اللي قدام؟ يلا. Zuerst ich. Das ist mir völlig egal, aber ihr müsst Okay, euch hinsetzen und alles aus den Händen. شوي شوي يا حياتي، على كيفك. دينا تخاف شوية، تخاف. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان مثبتاني عافية، بطلة بطلة. Jetzt ich bin dran. Genau, jetzt musst du genau das Gleiche. Auf den Steg setzen. هاك حياتي. Wir sitzen gleich im Gewicht, nicht mehr so. Ja, aber da passiert auch nicht viel. Also selbst wenn du ein bisschen hin und her wackelst, du kannst es gleich mal ausprobieren, da passiert nichts, alles gut. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Genau. ها حبيبي. اوه. بس sehr schön. Richtig schön. Es ist nichts passiert, alles super. ها حبيبي. حبيبي، مو شو وين اسمه المجدافات يابا؟ مو تنتقم من عندي حبيبي. Perfekt. بس باع الاجواء الحلوه. Dann wünsche ich euch ganz viel Spaß und bis später. Danke. حياتي باع عليه، جاهزه؟ جاهزه. اضرب. حبيبي، let's go. Let's go. يلا يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا شنو لازمت لكم الكاميرا؟ زين، هاي انا سوقتي، بس قاعدي. شوف هذا الكلب كله طلي، والله كله طلي. تردين نروح من هنا لو من هنا؟ من هناك حبيبي، هو من هناك ماكو. لا لا، هاي هي، وصلنا. شوف، انا زين هم وياك دا شويه. لا. يعني انت اساعدك. بطله، بطلة الابطال. شوف، دا اساعدك. بسم الله الرحمن الرحيم، احلى بطله. احلى عالم على العالم. اضرب، دينا دا تسوق بينا حبيبي، والله احلى عالم بالعالم. كلش حلوه، كمية الهدوء هنا مو طبيعيه. لا تخافي، لا تخافين، على كيف. هاي الموجات مال الزورق اللي كان دا يمشي. البيوت شلون حلوة وهدوء، كلش حلوه، ما شاء الله. المكان ما توقعته هيك حلو بصراحه، كلش حلو. واهل المنطقة هنا اللي عايشين هنا بالبيوت يقولوا لك اهلا وسهلا بك، تعال بس لا تزعجنا، تونس وجدف وطق صور وصور فيديوهاتك ولا توسخ ولا تزعجنا بصوتك العالي. صراحة احنا كلش نحبكم ونشكركم على التفاعل مالتكم والتعليقات الحلوة، صح حبيبي؟ بالضبط. تعليقاتكم كلش دا تفرحنا. واحنا كل شيء نسويه هذا يعني على مود نشوفكم احلى فيديوهات واحلى صوره واحلى الاماكن، على مود انتم تستمتعون ويانا واحنا نستمتع. بالضبط. بعد نشوفكم روحك. اماكن الحلوة. طبعا احنا نحب ناخذكم ويانا بكل مكان لان انتم تستاهلون نشوفكم جمال هاي الطبيعة، وهنا نشوفكم ايش قد حلو، تستاهلون كل هذا التعب وتدللون. بعد روحي، تدللون دلال مو طبيعي. هاي قد حلو هذا. كلش حلو، wow. شوفوا ذولاك، ما اعرف شنو اسم هاي القوارب او السفن. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. والله لو جايبيها الكيكة. والله لو جايبيها. والله ما اتوقع شافين فيها بالكيكه، ما اتوقع ندبرها ويانا الكيكه، ماكو مكان. ايه، هلا لك، هلا علوش البطل. هلا مثل السمكة قمنا نرقص. يمه. لا تخافي، لا، وازني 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 وازني. شوف علي، هنا سوف انقلب قليلا. انت بس اقعدي، بس اقعدي، هي وحدها. حبيبي، ايش قد تحبيني؟ شلون؟ ايش قد تحبني؟ اموت عليك. شوفوا ذولا. طبعا انا شنو امنية حياتي؟ يصير عندي بيت بنص البحيرة، بنص المي. شوفوا هذاك اليخت. اوه، هذا خبل هذا اليخت. هذا اليخت العالمي، number 1 على العالم. جيد. شوفوا هناك هاي البيوت، ما شاء الله، هذول اكيد اغنياء. هذا غير بيت يخبل، وباع اليخت مالتهم، شفتيه؟ ايه، كلش خرافي. شعورهم يخبل اللي عايشين بهيك بيوت نص المي. وهسه استراحة مقاتل. Wow. ومحارب. شوفوا هناك قد حلو. طبعا من تجي الموجه تمام مال زوارق الثانية تخرب علينا كل الطريق. اي صدق. نظل احنا هيك نسوي مثل السلبحه، شو اسمها؟ شو اسمها هاي؟ شنو؟ سلبوحة. حورية البحر. سلبوحه، سلبوحه. شوفوا الطيارة. اوه. شو تقولون؟ شو تقولون؟ وين السفرة الجاية مالتنا؟ شو تقولون؟ اي، المطار قريب من هنا. يلا حزروا حزروا، شوفوا الطيارة صارت فوقانا، شلون حلو. عن قريب نطير بيها، عن قريب. وين؟ ما ندري. اي بلد؟ ما ندري. علي، هاي شلون كانت اللقطة؟ هلا. اجت الموجه، اجت الموجه. اجت الموجة. يلا. هلا. عفوا عفوا، يا واحدة تمشي، هلا. هلا هلا هلا. احنا ضايعين، هذا نفس بيت جدي. اي، شلون حلو. علوش، بيت جدك هيجي؟ والله نفس بيت جدي بس بالعراق. كلش حلو ساره، كلش حلو والله. تمشي لي قدام اشوفك بيت جدي. بيت جدي انا اللي قدام. الطياره، الطياره جتي، الطيارة جتي، جتي الطياره. يا الله شقد حلو. شوفيها شوفيها، صوريها صوريها. اي، طيارة. انا كلش حلو. كلش حلو، أنا حلو. حلو. داير مدايركم البيوت، داير مداير، داير مدايركم. انا اريد اسالكم، انتوا ليه هسه ما حاطين like؟ ايش تسوون لعد؟ صاركم ساعة، صاركم ساعة شقونا like. تشاهدون، ايش وقت تخلونا like؟ والله الاغنية. غني اغنية، هذا بيت جدك. شغني له. لا، هذا بيت جدي؟ لا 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 لا، هسه اشوفك بيت جدي، بس اصبرني. صار لي قدام. بيت جدك لي قدام؟ اي. شوف هالحديقة لعب بيها طوبة. هو فرشت رمل البحر ونامت وتغطت بالشمس وصارت مثل النار اعصابي، يمتى الحلوة تحس. فدوى اروح لك. شو تريد بعد اغني لك؟ يلا تغني احلى لي. اغنية. يلا. تنقعت تنقعت، غرايقي بالماي راحوا ايست من راحوا ايست منك غرق بالماي. يا الدنيا. قلبني. لا لا لا، الله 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 الله. الله الله الله. احلى عالم بالعالم، كلش حلوة ورياضة اصلا. اي صح. والله العظيم رياضه. شوفوا هاي بيبي هنا بنص الماي، هاي تسوي بيبي؟ هاي لو بيبياتنا كان هسه سكر وضغط. اوه، كان هسه وين؟ شوفوا هاي الرياضة شلون يطلعون ويلعبون بايسكلات وبالزوارق. يستمتعون بالحياة. يستمتعون بالحياه، احنا بيبياتنا كلها ضغط وسكر. وحبوب. وحبوب. والله العظيم. على هذا التعب نستاهل ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وحطونا like لهذا الفيديو هسه. واللي بعده ما مشترك اغرقه بهاي الماي اللي هنا. هلا بالبطله، عاشا وعيشه سعيده. حلو. اوه، كانت تجربه بصراحة كلش حلوة. هنا هذا هسه ربطناه البلم مالتنا الصغير وغراضنا هنا. bye، هذا بس تنقعنا، ما اعرف باع المي. جميل. bye bye، قولي له bye bye. bye bye. تونسنا كلش بصراحه، المكان همنا كلش. كلش حلو. كلش حلو. اجتنا البزونه حياتي. انا طبعا عندي حساسية مال البزازين، اقوم احك بس انا ما اقدر الزمها والله. لا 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 أحس فيها تلزميها. كلش. بس انا هنا نظيفات مال بيت، يعني مال بيوت. شو والله اي، عادي عادي. شويونة؟ شويونه شويونه، اي. إي، تريد حنان وانا شوي اخاف. تريد حنان، حط ايدك بالقاع. بس. بس بس ميو، قلب قلب، وين وين غايب علي. قالوا اليوم القمر ميلاد وانت احلى من القمر وزياده. وزياده. طبعا شنو سوينا؟ طقينا صوره للفيديو، ها، وهسه راح نضمها ونروح وين؟ وين؟ للحديقه، نشوي ونحط الشموع ونحتفل. يلا. ترى الكيكه بلشت تموع. يلا اسرع اسرع، اركض اركض اركض، ونقولها ارقدي بسلام. ارقدي بسلام. هاي حكايتك. اي. هاي شنو؟ عادي انا اخذ الكيكه وافلت؟ لا، هاي مالتي. اي. هاي مالتي. هو انت كيك بس وتاكل كل كيك. شيء الك يرخص. يا عمري. والله العظيم بالقران. let's go، خلينا نصعد بالسيارة. اريد احكي سالفه، صعدي واريد احكي لك سالفة. يلا. السالفة هي تمام، كل شيء قاعدين دا تشوفوه اليوم، تمام، كل شيء قاعد تشوفوه اليوم، الزورق اللي ركبناه دينا دفعت، الكيكه دينا اشترت لي اياها. يا عمري. الشغلات اللي سوقناها كلها دينا ما خلتني ادفع. وانا كلش احبك ورحم الله والديك، وانا اعرف واقدر تعبك، انت شقد قاعدة تتعبين على مود تسوي لي شغلات كلش عندي حلوه. غيرك حبيبي. قاعدة طبعا تدور لي اماكن حلوة وخطيه تقول لي تعال نروح هنا هنا، هذا بي نهر حلو، هذا بي زورق، خلينا نحتفل انا وياك هيك. لازم. فكانت كلش خطيه مشترسه stress هاليومين، دا تدور لي مكان حلو. تستاهل انت كل شيء. وعلى مود تفاجئني بشغلات انت حلوه. كل شيء تستاهل، لان انت ما مقصر ولا ذره. فدوى اروح لك. والله. وانا اشكرك كلش هوايه. تستاهل حبيبي. يا اصيله، يا بعد روحي، يا قلبي، يا احسن واجمل زوجه شفتها بحياتي. والله انت احلى شفت ليش زوج. انا متزوج اربعه؟ اقول لكم خلينا نعيد النظر لا لا ونرجع لا، لكم. صبري صبري صبري، خاني التعبير. يا اجمل امراة بالعالم. يا تعبير يا خانك، اصعد اصعد. صبري صبري صبري. لا قد اصعد، خلنا بشرفك، بالله عليك بالله عليك، يا اجمل وارق واجمل كم انا اقول لكم اصعد حبيبي. بس اريد اصعد. اقول شكرا، يعني على كل شيء شكرا. ادري بيك ودان الشاقة وتستاهل بوساتي. كل شيء حلو بهاي الدنيا، وان يا شاء الله عمري. عمر النسر فدوى وعمر المديد. اهم شيء بعد تفرح روحي. واهم إيه. شيء تتونس. واني وعدتك، تتذكر من تزوجنا ايش قلنا لبعض؟ إيه، نضل أتذكر. طول عمر سند بعض أكيد. وانت امانه يمي واني امانه يمك. ونعيش على الحلوة والمرة. اكيد. يا عمري. يا جماعة والله تزوجوا، والله تزوجوا، الزواج الحب حلو، التفاهم كلش يعني. الحياة مساعدة، انت تساعد، هي تساعد، انا اساعد. ترى انتوا لا تشوفون بالفلوقات انا اصرف وهاي، ترى هي والله خلف الكواليس تتسوق للبيت هواية شغلات، والله العظيم هواية شغلات. تقول لا حبيبي خابريني انا اجيب لك، تقول لي لا حبيبي انت تعبان. عادي، انت يوم اني يوم. اي. اني ما اقدر انت تقدر، انت تقدر اني ما اقدر. بالضبط. الزواج كلش حلو اذا شخصين متفاهمين وعايشين حياة حلوة وتفاهم بيناتهم، تمام؟ عيشوا حياتكم، على شنو المشاكل؟ على شنو النق؟ على شنو العناد؟ على شنو واحد يغلط، واحد يفشل، اي والله واحد صح. يفضح، واحد يسوي. عيشوا حياتكم. الحياة ايش كم واحد يعيش بيها الواحد؟ مرة واحدة. وبالبساطة. بالبساطة. مو شرط انه اقعد اني افخفخ والله لانه هو زوجي وهو يصرف ويسوي. صح. اعيش حياة طبيعية عايشين وبسيطة احنا ببساطة الحياة وبدون مشاكل يعني. وياها الحياة اكو تيجي. للاسف هواي ناس بابا تشوه صورة ال social media بطريقة مو حلوة، على مود هم يحصلون مشاهدات. بالضبط. يسوون شغلات ما حلوة ما تسوى. اي وماكو عرفت ايش داعي. قاعدة تقصدين. اكو ناس هواي هم يعني تتزوج على مود يضربون ترند، وهاي ورا يومين ثلاثة ينفصلون هم يضربون ترند. حبيبي والله ايش طلعت هاي؟ فللاسف ذول الناس او الفئة المعينة قاعد ياثرون دا على يعمون. الناس اللي هسه ويعمون عموا علينا وعلى غيرنا، على الناس هواي اللي ناس. هسه دا تبلش تسوي مستقبل حلو، تعيش حياة بسيطة. فللأسف يعني للاسف الشديد. نتمنى انه احنا هذول ينقرضون يعني. صار الزواج ترند وصارت المشاكل ترند علينا. بالعكس ليش؟ الحياة حلوة انه انا اروح ويا زوجي اكتشف اماكن، اصور، اطوب، والله. اطلع، كل شيء باحترامه. فاحنا ان شاء الله نبقى نفس ما احنا، نفس عاداتنا وتقاليدنا. ونبقى يعني نفس لو نوصل للصين للمريخ حنبقى انا علي وهي دينا. لا لا نتغير نفس ولا مبدأنا. ونعيش بالضبط نفس مبدأنا. المبدأ. رحم الله والديك، الف رحمه على ذاك الاب. نفس مبدأنا. نفس مبدأنا. اختصرتها ما بكلمه نتغير. واحدة، اختصرتها دينا بكلمه واحده، طفوا الكاميرا. طف الكاميرا. حبيبي هسه احنا شو نقول؟ bye bye. bye bye للمنطقة الحلوة، كلش حلوة ما شاء كلش الله. استمتعنا. اتمنى تصور لهم هاي البيوت الحلوة هسه. كلش تصور الكاميرا. بيوت راقية وناس نظيفة وشي مرتب يعني. انا ما اعرف اذا انتم تشوفون مثل ما احنا قاعد نشوف بالعين الحقيقية. صح. فشي صور هاي البيوت حتى مثلاً. هنا اشوف الفواكه هنا. فاكهة تفاح والو وعنب، كل شيء شفناه ما شاء الله كلش وهم حلو. وكلابهم هم كانوا. اي يفرفرون. فصراحة كانت كلش تستحق، وان شاء الله تستحق. كل عام وانت بالف خير حبيبي. وانت بالف خير يا تستاهل بعد كل شيء روحي. حلو. فدوى اروح لك يا عمري انت، قلب قلب. هسه راح نشوي. هذا المكان ساعة اجينا له وبقينا به ساعة تقريبا، وهسه راجعين ساعة، يعني 3 ساعات. هيا شوفوا هذا الطريق 48 48 دقيقة، واحنا مشينا منه 10 دقائق تقريبا او 8 دقائق، يعني بعد لنا 48 دقيقة. ان شاء الله. ان شاء الله سفرة سفوري. الا سفرة سفوري. تخبل وتجنن. سمك، اسماك، اضرب. روبيان، روب روب. روب روب. عان لاكس عان. لاكس ليكس ليكس. حبيبي لا ماكو هيك وهسه بعد. شنو؟ هسه عان شنو؟ عان اي. يعني يلا. نسوق عان عان. نشوفكم هناك. اي عان عان. يلا. يلا bye bye. حبيبي فيما بعد. هذا الحزام. السفرة الجاية راح نروح المطعم. واخيرا بعد سياقه ساعة كامله، ام الحب. لك شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ الا طحين. سمك اسماك. شلون شلون؟ سمك اسماك. اويلي، نهر انهار. قول لهم اليوم وين اجينا؟ نشوي. اجينا للحديقه اللي بيها السوق المستعمل للموابر. اللي سوينا لهم ال vlog، اللي ما راح يشوفه. تتذكرون من اجينا شفنا الدبابات وصورنا لكم الناس شلون قاعدة تشوي وطبينا للسوق المستعمل مال باله؟ الهاي الحديقة اجينا، اسمها المابر. اللي شفنا بيهم العوائل. بالضبط. اليوم جينا وهاي الغراض مالتنا هنا، هسه ناخذها لازم. بسم الله. وجبنا اهم شيء الچرچف. هاي فكرتي مال الچرچف، لا تنسين هاي الفكره. فدوى اروح لك. قولي على أبو شنو الأفكار. ضبطنا. احنا ايش عندنا غيرك؟ يلا عاد روحي، انت ام الافكار. أنت هات أبو هاي بس الأفكار. نزليها هنا برجع، وهاي هنا المشوي اهم شيء ما ننسى ولا شيء. اكيد، خليها بالقعه هنا حياتي. الكيكه هسه اجيبها من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الكيكه خليها هنا. اليوم ندلل علوش، ما نخلي شيء. لا لا، انا اشيلهن حياتي، انا اشيلهن، صدق كذب. انا هذا الچيس نحتاجه، تكرمون، على مود الاوساخ اللي نلملمها، وال stand مالتنا هذا همينه نحتاجه، وهاي الشماسي طبعا احنا دائما كل طلعه ناخذهن ويانا على مود اخاف تمطر الدنيا. Okay. فدوى اروح لك اني. زينات، مو كلش هسه ثقيلة. اني شنو اشيل؟ الكيكه؟ انت شيل الكيكه والكاميرا. اوه يلا اضرب. تعي تعي، منا منا. ها. منا. اتجاه الغلط؟ لا، الحماس بالاتجاه الغلط. عادي عادي. هاي الكيكه، انا كلش متحمسة والله. انا هم انا متحمس. هذا الفيديو يعني جدا مميز. اكتبوا تعليقات حلوة وقولوا له العلي كل عام وانت بخير. وانتم بالف خير مقدما. لان راح يشوف تعليقاتكم ويفرح بيها، صح يا بعد حبيبي؟ روحي، اكيد طبعا، احنا دائما نقرا تعليقاتكم ونفرح كلش بالتعليقات. طبعا هذا المكان اسمه ماور بارك، يعني العوائل اللي حابين يجون يشوون يعيشون الاجواء مال العراق، شلون ابو نؤاس، الزوراء، حرفيا هنا فد شي. مو حبيبي؟ اكيد طبعا، على كيفك، تعالي. يلا عان عان، خلينا نعبر. اليوم من عيد ميلاده. علاوي. جاي نحتفل بالزوراء الالماني. هذا دا يعزف. واخيرا وصلنا للحديقه. اضرب، هسه لازم ندور مكان نقعد بيه ونشوي. هاي هناك اللي يرقصون بالنص. اي، افارقه، نشوفهم. يلا روح شوف. يلا امشي. حلوة الحديقه، كلش حلوه، كلش حلوه. اليوم برلين كلها جاي للحديقه طالعه، ولا واحد قاعد ببيتهم. ذولا كانوا يغنون طابخين. النوم ويا بيتك طيب، بس على الطريقة الاوروبيه، طابخين النومي على الطريقة الاوروبيه. وهسه لقينا مكان للشوي، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. فرشيها هاي حياتي، وهاي غراضنا هنا، والكيكه بقت هناك طبعا، بس ما عليها شيء. كل زين، كل زين بالضبط. هاي الترتيبات هنا تصير. هذا للشوي، ما عليش، هذا كله حاخذه وياي هنا. هذا قسم الشوي هنا. شوف اهم شيء النمنميات. اهم شيء النمنميات مال دينا. اويلي لك اليوم شنو؟ شنو هاي اليوم؟ كلهن حناكلهن. والله ما أنا مستحيل. مستحيل. عاشوا عيشة سعيدة. هسه شنو تنتقل لهناك؟ للشوي. يلا. طبعا هنا الشباب من ليبيا ما شاء الله مسوين اجواء شوي حلوة. شلونك يا حبيبي؟ تفضل معنا. حبيبي اشكرك، رحم الله والديك. كيفك؟ والله بخير ونعمه، انت كيفك؟ شنو هذا ما شاء الله؟ اجواء فعاليات. اجواء حلوه، فعاليات، لازم لازم. بسم الله، هذن الروبيانات هنا، احلى روبيان اليوم. هاي المنقله مالتنا، وهنا شنو صدر الدجاج. حدوة اروح لك. مشيشات وجاهزات. نفس ما انا. بالضبط، بالله فتحيهن، خلي شوية يشتم من الهواء، خطيه مخنوقات. اي هنا متبلات وجاهزات، بعد ايش تردين؟ عاشت ايدك. من الشجرة للخلاط. اويلي. صدق اويلي. حيو عاشوا، وهذول الماعين جاهزات على مود كل شيء اشوي اخليه بالماعون. بسم الله ما شاء الله، بس شوفوا لنا النقانق تموت تجنن. الله حلوة، هسه انتبهت هاي شنو. طبعا احنا فشلت محاولتنا بهاي المنقله، راح ناخذ مال الولد، هم خلصوا. طيبين الولد. والله حبابين كلش. هاي حتى بعد شنو ما نعيد التجربة. تجربه سيئه بصراحة، ما اعرف انا وياي ما ضبطت، ممكن ويا غير ناس تضبط. صح. الله اعلم. ما شاء الله هنا السفرة مال الاخوان من ليبيا. شنو هذا؟ شو مسوين؟ ابداع والله، احلى ابداع. عاشت الايادي والله، اشكرك والله اشكرك. احنا لازم نتعب بمالتنا ونذوقه، لان من الصبح لهسه نحاول نريد نشوي. اشكرك اشكرك حبيبي، تسلم. لا خوش سفره. احنا بالعراق نقول اضرب، انتم شو تقولون؟ ترابيزة طاولة. لا نقول اضرب يعني اكل، اضرب هجوم. والله يتفضلوا ناكل. الف الف صحة وعافيه حبيبي، على راسي. يقول لازم تذوقون الاكل اللي احنا شويناه، ما يصير عيب. قطعه من هنا وقطعه من الدجاج بس، لان ما راح ناكل والله. شكرا. لا هذا هواية هواية، بس قطعه دجاج وخلاص. شكرا يا عمنا. ما يرد عليه. شكرا والله، هذا كثير بس شكرا حبيبي، تسلم والله. جايبين جايبين والله جايبين. شكرا. يقول لك كريم وبالكرم معروف، ما ادري شلونه وصفنك. انتم اهل العراق معروفين. على راسي، اشكرك من بعدكم حبيبي الغالي. شكرا، تسلم يا طيب. هسه طبعا انا ودندونه راح نذوق هذا الشوي مالتهم. ام الحب ذوقي والله، ذوقي. سوي taste. taste taste بالدجاج ال taste. خوش تتبيله، قال احنا تبناه. والله ذوق. بجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. كلش الحموضة تخبر، رهيبة. هاي ضلوع. للضلوع. ضلوع للضلوع. طيب شكرا يا اهل ليبيا والله، على راسي. تحياتنا لهم والله. طيبة. طبعا هسه اخذنا هاي والامور تمام التمام. بابا شوي خليها هيك اللي برا، لان هاي حتصير حامية ما تقدر تشيلها. بالملقط. okay صح. فنان يابا فنان. اويلي يابا. هسه الامور لوز. عاشت ايدك يا ورده. وبعد عندنا علبة مال روبيان، خلينا نخلص هذني ونجيب العلبة بعدين مال روبيان، شو تقولين؟ بالضبط، اي انا همك اقول. لان هسه امتلت هنا بعد ماكو. يلا. طبعا الشباب طيبين والله. اي والله يعطيهم اعطونا العافية. الشوايه مالتهم، اعطونا اكل. تحياتنا لاهل ليبيا، بوساتي لاهل ليبيا على راسي. طب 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 تعالي. هسه دندونه حتقلبهم، بسم الله. اي عافية. وضروب. معدله اضرب معدله. انت بس تشوف اللوفه الفره. احلى لوفه. طبعا لو احنا ندري هيك الامور نجيب بعد مشاوي، بس الحمد لله خير من الله. اي والله خير من الله. ورانا كيك. نمنميات شبس. yum yum. يلا هسه ننتظر شوية وبعدين نبلش ناكل. بيك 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 مستر سلطة. هسه لازم ملح على مود يغزر. ها هي كل زين. طبعا مو كنا مستعجلين، نسينا الطماطه والبصل. عافية حبيبي. شلونك اخبارك؟ thank you. لا انا نسيت، انت ليش ما تذكرتي؟ اعتمدت عليك. وانا اعتمدت عليك. يلا ما يخالف. هذا هسه هنا استوى، خلي اشيل الروبيانات، بسم الله الرحمن الرحيم، احطهن هنا. هذن يستون، لان بسرعة يستون. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هنا الشيش الاول، وهذا الشيش الثاني، وهذا الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله خوش اجواء. قلت لها دينا اقعد انا اسوي خطيه، تعبت دينا، جاعت همينه وصدق جعنا، لان تدرون رحنا اماكن هواية اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. احلى Lachs. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسه القعدة الزينة. عاشت ايدك يا حبيبي. بعد روحي. هسه شنو شلونك؟ نجرب؟ شو تريدين انت تجربين الاول؟ لا اني. كيف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صدق عاشت ايدك. مضبوط. بلنت انا اجرب. صارات صارات. هذا صار المفضل مالتنا. احلى روبيان واحلى قعدة ما شاء الله. شوفوا هنا هاي ال snacks مالتنا بعدين، والشنو الكيكه مالتنا لازم ورا الاكل نشغلها. اويلي باع النقانق شلون صارت؟ شلونه؟ رهيب. النكهة والطعم خرافية بصراحة. هاي مني. الف عافية. زين ليش هاي عافية؟ ما اعرف لين من ايدي. الف عافية يا عمري. بلطينا ذاك الثاني شو اسمه؟ السلمون. Lachs السلمون Lachs. لا لا من ماتي من ماتي على مود تصير طيبة. wow فد شيء خرافي. شو الفشي؟ الف الحمد لله والشكر. انا بالنسبة لي شبعت، الاكل كان كلش طيب، حار بحار شوينا واكلنا. وهذا المشروب الليبتون يموت بالليمون، يموت بعد النحلة. تشرب من المشروب مالتك؟ لا وخري. الف الف عافية علينا. وهنا أنا نعطر روحنا. ريحتنا شوي. فقرة شنو عندنا؟ الكيكه، محضرين الجداحات والامور والشمعات. هسه اجى دور الكيكه. بسم الله الرحمن الرحيم. بس لا ماعت والله منتحره. خطيه منصب عليها هسه طبعا تنتحر. حاطيها بالسيارة. وكان يكبر علوشات سنة. فدوى اروح لك يا عمري. مو قلت لك انا اسوي ما اريد اتعبك والله. لا قلبي تعبك راحة. هاي الكيكه بالاوريو. هاي فتشي هسه ورا المشاوي. نحلي شوية. نحلي. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. سنة حلوة. يا جميل. باعي ذولا، باعي ذولا بس يتعاركون. ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ Happy birthday to me. صار ساعد شغله ما تشتغل، اشتغلت. ابي اساعدك. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. هسه شغلنا الشموع. حلو، عاشت ايدك حياتي. Birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. انفخ عليهن. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. ويلا حالا بالا هلا حي ابو الفصل. طق طق. حيث عيد ميلاد الليلة اسعد الاعياد. طق طق. فليحيى ابو الفصل. هيه. Wow. ان شاء الله كل عام وانت بخير يا عمري، وان شاء الله عمر كل عام. النسر. اشكرك، رحم الله ان شاء والديك. الله يا رب المليون اشكرك. متابع، ان شاء الله ظلك سالم. يا عمري. والله لا يحرمني من عندك فدوى ويخليك ربك. الي يا عمري. سند وشمعة وخيمة البيت. لا انت تبكيني. كل عام وانت بألف خير. يا عمري، شكرا. تستاهل. ما اعرف، اجتني العبره. يا عمري، شكرا. تستاهل كل شيء حلو. ان شاء الله، ما اعرف والله، جتني العبره، جتني العبره. ان شاء الله يا رب كل عام واحنا سوا، وشكرا على هاي الكيكه والطلعه الحلوه اللي تستاهل انت كل شيء. انت اللي كنت مخططه لهذا الشيء، والاماكن الحلوه اللي رحنا لها وسويتي لي حماس. انا بصراحه كنت اريد اسويها بالبيت، تمام، بس شكرا والله يعني على التخطيطات مالتك ما الحلوة. سويت شيء حبيبي. يا عمري انت، اشكرك. كل شيء قليل بحقك فدوه. والله. فدوه اروح لك حياتي. ان شاء الله اشوفك فدوه لعينك. من اعلى لاعلى المراتب. انا وياك ان شاء الله. كل سنه احنا سويه إن شاء الله يا ونكبر رب. سوا ونشيل سوا. ان شاء الله على العكازه وعلى عربانه وسجاد يدفعني. لازم نشيل الشموع. اي. تمام، انت من ذيك الجهه واني من هاي. يلا. اني متحمسه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واحد، اثنين، ثلاثة. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي. احلى قطعة كيك لعيون المتابعين، هاي لكم. هاي الكم. هاي لكم. حبيبي. فدوى اروح لك يا قلب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا المحل مال كيك يموت والله. هاي شنو هالمتابعين مالتنا ايش يسوون هنا؟ هلا هلا. بسم الله ما شاء الله، ايش قاعدين يسوون ذولا هنا؟ واحد قاعد بصف الثاني. ايه، طبعا هسه هذا الكيك راح اعطيه المن؟ إيه. للعائله لازم. الليبيه. العائله الليبيه والله إيه. يستاهلون. يستاهلون. كل الاحترام. والله يستاهلون. والله ناس طيبه. لان حرفياً. قدرونا، اي والله. هسه نحط لهم شطلات، شو تقولون، شطلات لو شطوله؟ شطوله. يلا طيني هاي. تفضل حبيبي، وهاي ومع الف سلامه. الله يسلمك. وهسه صار لازم احنا نذوق الكيكه. بسم الله الرحمن الرحيم. طيبة، wow. اي منا هاي محشية كريمة. بالكريمه. خرافية. بابا انت بس بع هاي اللوفه، هاي. احلى لوفة، اطيب لوفة بالعالم. وعلى العالم. اضرب شلون كيكة؟ رأيك بالطعم؟ شي بس انا اكتفيت. والله؟ انا كلش اكتفيت الحمد لله. انا ما اكتفيت. شوف ما شاء الله يعني وزعناها. هاي عود ما شخصين. ايه. وزعناها هالاربع اشخاص واحنا وكفت الحمد لله. وكفت وزادت. وكان حبيب القلب يصير عمره 29 سنة. فدوى اروح لك حياتي يا عمري. شنو شعورك هسه وانت عمرك 29؟ بصراحة هو شعور حلو، دا اكبر ودا اتعلم ودا استكشف شغلات جديدة، بس انه قاعد دا اكبر صدق، يعني عمري دا يمشي راح اطب بال 30 سنة. بس بسرعة صح؟ اي، ذاك يوم كنت العب دعاب ولا العب طوبة، سبحان الله. يلا هو دا العمر أكبر. مجرد رقم. شعور كلش حلو، الانسان دا يكبر ودا يتعلم ودا يستكشف، يعني ما اعرف شعور حلو. بس فجأة كبرت. بس اكو شيء حلو. شنو هو؟ انه انا وياك هاي السنة واحنا متزوجين احتفلنا بعيد ميلادك. فدوى اروح لك يا عمري. حبيب القلب. حياتي. تخيل انت شعرك كله يصير ابيض وانا شعري كله يصير ابيض ونكبر هيك تقوم نكبر تمشي. شوية، هيك إي. تقوم تمشي على العكازات. على العكازات. وشوف المصايب. اي جابوا لي شايب. جيبوا الاحبة. يا عمري. يا عمري. هالمرة احتفلنا بالمانيا ببرلين، ان شاء الله بلكي السنة الجاية نحتفل بفرنسا او أكيد. بايطاليا لازم. او باسبانيا. لازم، فاشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس وكتبوا تعليق حلو لان علوش يستاهل. فدوى اروح لكم. هسه شنو لازم نلملم؟ اي هسه صارت غروب. صارت ظلمه هنا تقريبا. طبعا هذا الشيبس زينة اختارته بصراحة كلش طيب. انا بعطيه. الله يعافيك حياتي. سمعتوا بس القرمشه، سمعوا القرمشه. بسم الله الرحمن الرحيم. تقرقط. هاي الك بابا حبيبي. كبيرة. هاي لكم. وهذا شاي زين، بسم الله الرحمن الرحيم، سوى على الفحم. هاي top top top. اويلي ابو على الريحة مال شاي ابو الهيل، ابو الهيل والله ابو الهيل. وهسه راح نشد الرحيل. إيه، صارت كلش دنيا ليل. هاي نسوي لها نفضه نفضتين وبالبيت نغسلها. انت بس شوف الظلام اللي وراك. ريحه التايت، ريحه التايت مالتنا والمعطر تجنن. يلا راح نشيل والله بس العظيم. هذول ظلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. و let's go to يلا. home للبيت. احلى عالم بالعالم. ان شاء الله عجبك اليوم كل شيء. والله كل شيء عجبني. تونسنا اليوم كلش. تونسنا والحمد لله، رحنا ورجعنا بالسلامة. الحمد نروح ان لله. شاء الله نوصل للبيت بالسلامة. فدوى let's أروح go. لك. يا بعد روحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الشباب من افغانستان دا يسوون تكه. تكه يا تكه ما شاء الله باللحم. چوپان كباب. چلو كباب. چوپان كباب. چوبن كباب. حبيبي والله. ها حياتي. يابا عزلنا نريد ننام. عزلنا احنا خلصنا. ولا هسه يسوون لك. Wir haben schon gegrillt, schon fertig. Jetzt خانه ميري. خونه ميري. Yes. Jetzt nach Hause. يقول خليك ويانا واكل ويانا، قلت له والله احنا سبقناكم حجي. يلا مع السلامة. خدا حافظ. خدا حافظ، السلام عليكم. والله الشباب مرتبين. شوفوا هنا الاجواء الرومانسية. منا همينه. صراحة لو باكر ما عندنا دوام كان ظلينا. كان قعدنا شوية هنا. اي والله. يلا هم نجيب وشغل لك العطلة. 4 شموع. يا عمري. يا عمري. هناك كذا يعزف. شوفه. يلا تعال. Never let them tell you that they're all the same. اريد اقول لك شغله. ها حبيبي. لو جبنا مليون سيارة. اي. هاي السيارة راح تظل محفورة بقلبنا. والله يعني المفضلة. فادتنا بهواي شغلات وحلوه حلوة يعني كلش cute. اريد اقول لك هم انا شغله. اي. انه اني كلش اسف، انت ردتي القمصله وبردتي شوية. اي. بس احط لك القمصله. لا تتاسف حبيبي، انت ايش مدري. يا عمري. كانت حارة وشمس فجاة انقلبت باردة. انقلبت باردة. اي. فلهذا السبب الجو ابدا مو امان بالمانيا، يعني أنا إيش قلت لازم لك؟ جاكيته. انا ايش قلت لك؟ لا عوفيها هي حارة الدنيا، انا عود اجيب لك اياها. صح، بس انت قلت لي حتجيبي لي اياها. ضربت شبوري. لا عادي. يا عمري تعال تعال لبسك. طبعا احنا الرياجيل حتى لو نبرد نتحمل، بس انتوا البنات ما تتحملون. اي باردة. باردة. الجو قبل ينقلب. بسم الله الرحمن الرحيم. على كيفك على كيفك، ما مستعجلين على شيء. السيارة موجودة هنا. نشغل ونسوي عن للبيت، عن. عن. إيه. والله إيه. هيك شوف هيك زين. هسه كلش top. top top وقلوب. هسه مال فره هماتي انا لو نرجع للبيت. حسوي لك كزدوره نسمع اغاني شوية بالسيارة. اي. بعدين نروح للبيت. يلا. تدللي. Let's go. ايش كم دندونه عندنا؟ يا روحي. لازم هسه شو يسوون؟ يحطون like واشتراك ويفعلون زر الجرس. اي واللي ما مشترك بقناتنا نطلع له من الكاميرا. من هنا نطلع لناكل. تعال يلا ناكل. 1 2 3. لا احنا نحبكم. حطوا like هسه. اقول انتم صار لكم ساعة تشاهدون، ايش وقت تحطوا لنا like؟ تحطوا لنا like. واخيرا وصلنا البيت. طبعا اليوم كان يوم كلش مميز. فدوى اروح لك كلش والله مميز لان وياك. لهذا السبب مميز. يا عمري، كل يا عام عمري. وانت بالف خير. وأنت بألف ان شاء الله خير. عمر حياتي. النسر، وان يلا. شاء الله اشوفك باعلى المراتب. اشكرك ان شاء الله. والله أنا احس وياك. من انت هيك توصل المكان احس اني واصله. انا وياك نوصل ان شاء الله باعلى المراتب. ونشيب سويه. يا عمري الله أنت. قد حلو. واحب اشكرك على الجدول اللي سويتيه مال نروح لهذا المكان، تمام؟ تستاهل. المكان كان كلش حلو. كل شيء جدفنا تستاهل. وتعبنا. إي والله. وكان المي كلش حلو. تجربة جدا تجربة جميلة. حلوة، وننصحكم يعني إذا صارت لكم فرصة جربوها. والله إحنا كنا روحوا. خايفين. اي. والله صح. وكسرنا الخوف، يعني نقدر هسه نسويها مرة ومرتين تجربة جدا وثلاثة. كانت جميلة. كلش والله. تدرين ليش جميلة؟ اي. لأن كانت وياك والله. اي يا والله، عمري وياك أنت. اماتنا بعد فدوة احلى. أروح لك حياتي. طبعا كلش تعبت انت. والله تكسرت أنا. تكسرنا. عظامي توجعني من التجديد. كلش، بس كانت تسوى. تسوى. نحب نقول لكم لا تنسون تفعلون الجرس وتشتركون بالقناة تعطونا like لهذا الفيديو لان احنا نستاهل، مو بس هيك، همينه نحب نشكركم على التعليقات الحلوة اللي قاعدين تعلقون اياها بكل فيديو، والله من كل قلبنا نشكركم. كلش قاعدة تحفزونا وكتبونا اذا شايفين فد شيء نقدر احنا نحسنه. اكيد لازم. اكيد نحسنه. طبعا احنا نكبر بيكم ودعمونا دائما، إن بس شاء مو الله. تدعمونا، ادعمونا. مو بالتريلا تدعمونا، ها ادعمونا بال like والاشتراك وشاركون هاي الفيديوهات مالتنا ويا كل الاصدقاء على مود نكبر بيكم ونسوي لكم بعد محتوى احلى واحلى، واكيد راح نتابع تعليقاتكم ونفرح ونبتسم مثل هاي الابتسامة. وهسه شو نقول لهم؟ تصبحون على على خير. الف خير. bye bye.